دابا غادي نمشيو للرودريسمون تريفازي سامبل التيرنونس. يعني دائما حنا في الرودريسمون اللي هما نو كوموندي، يعني غنستعملو لي ديود. رودريسمون تريفازي سامبل التيرنونس. الشارج بطبيعة الحال ريزيستيف. لو مونتاج رودريس لو كورون اونتر لا فاز اي لو نوتر، يعني اونتر لي فاز، يعني حتى عندنا 3 لي فاز اونتر لي فاز اي نوتر. بور لا طونسيون دونطري سامبل، يعني في لي زونطري كنديرو واحد الطونسيون سامبل اللي هو في ا ان في 2 ان في 3 ان في ا ان في 2 ان في 3 ان. هنا غنستعملو 3 ديال لي ديود، يعني تريفازي، يعني سامبل الترنوس تريفازي كنستعملو 3 ديال لي ديود. في الانترفال ناقص بي على 3 حتى بي على 3 دي 1 هو اللي تيكون باسون. بي على 3 اونتر بي على 3 و بي دي 2 هو اللي تيكون باسون. اونتر بي و 5 بي على 3 دي 3 هو اللي غيكون باسون. بطبيعة الحال في الحالة الأولى فاش تيكون دي 1 باسون في اس غتساوي لنا في ا ان، يعني في اس الا كانت دي 1 باسون في اس هنا غتساوي لنا في ا ان. ولا كان في كذلك دي 2 باسون في اس غتساوي لنا في 2 ان. داكوغ. ولا كان دي 3 هو اللي باسون غتساوي لنا في اس غتساوي لنا في 3 ان. وكذلك هاد لي 3 فاز راه كل واحد مديفازي مع الاخر بشحال ب 120 دوغري، اذا 120 درجه، اذا مديفازين 2 بي سور 3. دونك الاول في ا ان كتساوي في ماكس كوس في 2 ان غتساوي لنا في ماكس كوس تيتا موان 2 بي سور 3، يعني مديفازي ب 2 بي سور 3 بارابور ل في ا ان. كذلك في 3 ان غتساوي لنا في ماكس كوس تيتا ناقص 4 بي على 3، يعني كل واحد مديفازي مع الاخر باش ب 120 درجه او لا ب 2 بي سور 3. بالنسبه للكرونوغرام عندنا الكورب الاول ديال في ا ان، الكورب الثاني ديال هو هذا في 2 ان، الكورب الثالث هو في 3 ان. هادو لي طونسيون ديال لونطري. دونك وهذا اللي عندنا هنايا هذا ديال طونسيون في اس او لا طونسيون دو سورتي. دابا كما قلنا هنا اونتر ناقص بي على 3 و بي، الا رجعنا لداك الطابلو اونتر ناقص بي على 3 و بي على 3 دي 1 هو اللي غيكون باسون. اذا ملي غيكون دي 1 هو اللي باسون في اس غتساوي لنا في اس غتساوي لنا في ا ان، يعني فين هي في ا ان؟ هي هذه، يعني في هذا الانترفال في اس غتساوي لنا في ا ان هي هذه، يعني هو هذا في ا ان. ولكن في الانترفال الاخر في اس غتساوي لنا في 2 ان، يعني هذا هو هذا في 2 ان. ولكن الانترفال الاخر اللي هو من بي حتى ل 5 بي على 3 في 3 ان غتساوي لنا في 3 ان. دونك في اس غتساوي لنا في 3 ان. دونك لا كورب غيخرج لنا بحال هكا، يعني نفس الشيء كيبقى كيتعاود، يعني لا كورب بلا سورتي غتخرج لنا بحال هذا الشكل هذا. داكوغ. غنشوفوا دابا لي فالور ديال لي طونسيون او لا طونسيون موين ديال السورتي وكذلك طونسيون افيكاس ديال السورتي. طونسيون موين ديال السورتي هنا كتشوف واحد البيريود، مثلا هنا واحد البيريود في الطونسيون واحد من هذوك لي طونسيون اللي هما عندنا في لونطري كيساوي 3 البيريود ديالها كيساوي 3 المرات البيريود ديال اسميت ديال في اس، يعني حيت البيريود ديال هذا كيساوي البيريود ديال لونطري مقسوم على 3. داكوغ. كيبان لك هنا مثلا هنا عندنا مثلا البيريود من هنا حتى لهنا ايكيفالون 3 فوا ديال السورتي. دونك داكشي اش كنضربو فوا 3 كنحسبوا لا فالور موين ديال واحد فيهم غنضربوها في 3. ليكواسيون جينيرال ديال لا فالور موين عندنا اصلا هي 1 على 2 بي في ناقص من ناقص بي على 3 حتى بي على 3. غنختاروا مثلا ليكزومبل هنا ناقص بي على 3 حتى بي على 3 في اس ماكس كوس فيو. كنحسبوا هاد لانتيغرال وكنضربوه في 3 باش يعطينا في اس موين، يعني في هذاك البيريود كامل في اس موين كيساوي 3 غاسين 3. من غنحسبوا هاد لانتيغرال غتخرج لنا في اس موين كيساوي 3 فوا غاسين 3 فوا في اس ماكس، حيث في اس ماكس هي في اس افيكاس في غاسين دو 2. داكوغ. sur 2 بي، يعني في اس موين كيساوي 3 غاسين 3 في اس ماكس sur 2 بي. و في اس افيكاس العلاقه ديال سميتو ديالها هي 1 على 2 بي في الانتيغرال من ناقص بي من داك الانترفال اللي عندنا. نختاروا مثلا ناقص هذا اللي عندنا هنا ناقص بي على 3 حتى بي على 3 في اس او كاري ماكس في كوس او كاري تيتا ديال تيتا. دونك هنا اش غنديرو غنضربوه في 3 حيت عندنا واحد البريود ايكيفالون 3 ديال سميتو، حيت هنا الفريكونس ديال السورتي كيساوي 3 فوا الفريكونس ديال لونطري. داكوغ. وغنحسبوا هاد لانتيغرال هذا غيخرج لنا في اس افيكاس يساوي في اس ماكس في غاسين 1 على 2 زائد 3 جذر 3 على 8 بي. دونك الا حسبنا هاد 3 غاسين 3 على 2 بي غتخرج لنا 0.83. اذا في اس موين يساوي تقريبا 0.83 في اس ماكس. و في اس افيكاس كتساوي الا حسبنا هاد العدد تقريبا غتخرج لنا 0.84. اذا بغينا نحسبوا
كتطبقوا هاد العلاقه. الا بغيتو في اس موين كتطبقوا هاد العلاقه ياك، كتكون عندنا لا فالور ديال في اس ماكس. المهم كتطبقوا هاد العلاقه. ملي كنطبقوا حنا هاد العلاقه هادي او كنخرج لنا في اس موين، او لا كنديروا واحد الطريقه كنطبقوا هاد العلاقه مباشره. كنبقى عاقل على هاد في اس موين هي 0.83 فوا في اس ماكس، و في اس افيكاس كذلك 0.84 فوا في اس ماكس، حيث في اس ماكس راه هو نيت في ديال لونطري ماكسيمال، هو نيت في ديال لونطري ماكسيمال، يعني الماكس تيبقى نفس الماكس. في اس ماكس يعني كنقولوا هو في ان ماكس وكيساوي ثاني كذلك في 2 ماكس متساويين، لي في ماكس ديالهم كاملين متساويين. علاش؟ لان عندنا واحد الريزون اللي هو ايكيليبري. داكوغ. رودريسور تريفازي شارج ريزيستيف لوغسكو لا بويسونس دوموندي، يعني متى كنستعملوا هاد رودريسمون تريفازي اللي هو شارج ريزيستيف، الا كان عندنا البويسونس اللي كان لي دوموندي باغ لو ريسيبتور اتان لا فالور كبر من 10 كيلو وات. il est intéressant d'alimenter par le réseau triphasé. رودريسمون غنمشيو دابا لرودريسمون تريفازي بي دي 3. اشنا هي بون دوغري ديس 3، يعني 3 لي لين. كنشوفو بون دوغري ديس 3 اش كتعني؟ كتعني 3 لي لين، يعني 3 يعني 3 دوبلي ديال هادوك لي ديود، يعني 6 لي ديود. غنحتاجو 6 ديال لي ديود بطبيعة الحال. لو بون رودريسور كومبورت 3 بوغ لالي، هاد 3 الفوقانيين ديال لالي، وهاد 3 التحتانيين دي ان بريمو دي دو بريمو دي 3 بريم ديال الروتور. هادو كيتسموا هادو ديال لي زالي، وهادو كيتسموا ديال لي روتور. غنعتبروهم كلهم لي ديود بارفي، يعني الي طاباسيون ديالهم غنعتبرو طونسيون ديالهم يساوي صفر. اناليز دو فونكسيونمون. هنا في ام اللي هي في 1 و في 2 و في 3، يعني هاد في ام تقدر تكون في 1 تقدر تكون في 2 تقدر تكون في 3 على حسب الديود اللي عندنا غيكون باسون. الا كان ديود دي ان باسون راه في ام غتساوي لينا هي هادي، يعني في ام هنا فهاد البوتونسيال هو الطونسيون، راه هو الطونسيون هذا. داكوغ. مثلا دي 2 باسون يعني غيكون في ام هو في 2، يعني في ام تقدر تكون في 1 اولا في 2 ولا في 3. لا بلي بوزيتيف ا لانستون كونسيديري، يعني اللي كبير فيهم هو اللي غادي يكون هنا، اللي كبير في هادو هو اللي غادي يكون عندنا هنايا. الا كانت في 1 كبر من الاخرين راه في ام بغات لينا في 1 حيت هي كبر من الاخرين. فهمنا؟ اي كونستيتي دونك لا كالوت سوبيريور دي سينوسويدو في 1 في 2، يعني داك الكبير فيهم هو اللي غادي يكون الفوق، اللي كبير فيهم. داكوغ. وكذلك في ان اللي هي هادي على حساب في ان غتساوي لينا واحد في هادو على حساب الديود اللي عندنا هنايا اللي هما الديود ديال الروتور اللي هو باسون. داكوغ. دونك لا طونسيون U يساوي في ام ناقص في ان. لا طونسيون U هو فرق الجهد في ام ناقص في U. il est périodique de période P على 3. غيكون عندنا périodique période P على 3. داكوغ. دابا هادشي اللي غنشوفو. والفريكونس كيساوي 6 المرات في الفريكونس ديال لونطري، بحال مثلا في 1. هادو هما لي هادو هما الصوار، هما لي طونسيون سامبل. هاد ديال في 1 هاد ديال في 2 وهاد ديال في 3. هادو اللي الفوق هادو الكبار، هاد الطوال هادو الكبار، هادو سو دي فورم ديال طونسيون ديال لي طونسيون كومبوزي، لي طونسيون كومبوزي. دونك وهاد الفورم ديال طونسيون ديال لا سورتي اللي هي ديال اي، اللي هو هذا اللي بالزرق، هو الفريكونس ديالو 6 المرات في الفريكونس ديال لونطري. يعني الا شفنا واحد البيريود هنا كيفالون 6 المرات ديال هذا. اذا الفريكونس ديال السورتي يساوي 6 فوا الفريكونس ديال لونطري اللي هو 50 هرتز. كيساوي مثلا الا كان عندنا في لونطري 50 هرتز غيساوي لنا اف السورتي 6 فوا غيساوي لنا 300 هرتز. داكوغ. دابا غنشوفوا هاد الحالات اللي كاينين لنا هنا. بعدا كاين عندنا هاد لي طونسيون قلنا في 1 في هاد في 1 و في 2 و في 3 هما هادو في 1 وهذا في 2 و في 3 مديفازيين باش 120 درجه، كل مديفازي على الاخر ب 120 درجه. وهاد الطوال هما ديال لي طونسيون كومبوزي. بحال مثلا هاد الاول اشنا هو غنشوفوا هنا لي ديود اللي هما باسون. كاين 3 كاين الديود 3 والديود دي 2 بريم، يعني في هاد الانترفال الاول. يعني غنشوفوا هاد الانترفال الاول من 0 حتى البي على 6. غنشوفوا هاد من 0 حتى البي على 6 هاد البيريود الاول. غنشوفوا فينا هو اللي باسون، يعني هنا عندنا الديود دي 3 والديود دي 2 بريم. ها هو دي 3 والديود دي 2 بريم. اذا فين غيدوز هنا سميتو، فين غيدوز دي 3؟ منين دي 3 هذا هو اللي غيجي في 3، يعني في 3 غادوز من هنا وغادوز من هنا، غتكون في ام هي في 3 هي في 3. وهاد الكورون غيدوز ثاني من هنا وغيدوز قلنا في 2 دي 3
ودي 2 بريم. يعني غيدوز من هنا ودي 2 بريم غيجي من هنا وغيدوز من هنا. داكوغ. اذا ام هي في 1 و ان هي مرتبطه ب في 2. دونك في 3 في 2. اذا يو يساوي في 3 ناقص في 2. يعني هذا الكورب الاول هو في 3 ناقص في 2. الطونسيون كومبوزي اللي هو في 3 ناقص في 2 اللي هو في 3 2 كيتسمى في 3 2. هذا الكورب الاول هو في 3 2. اذا هذا هو في 3 2 هو اللي بيكون عندنا هنا. داكوغ. في الانترفال الاخر نفس الشيء. هنا غادي يكون عندنا شكون اللي غيكون عندنا باسون دي 1 و دي 2 بريم. يعني دي 1 2. يعني غيكون عندنا هنا دي 1 2 هو هذا. يعني في 1 2. اذا في 1 2 طونسيون في 1 2 هو هذا. يعني هذا دي 3 2 وهذا في 1 2. داكوغ. هو هذا الكورب هذا في 1 2. يعني غيكون عندنا هو هذا هو اللي باسون في 1 2. الاخر اللي كاين عندنا هذا الانترفال الاخر اللي تابعو دي 1 مع دي 3 بريم. يعني دي 1 مع دي 3 بريم. يعني فين غيكون هنا دي 1 هو هذا غيكون هنا في 1 وهنايا دي 3 بريم غيكون عندنا في 3. يعني في 1 3 في 1 3. يعني هذا الكورب الاخر اللي هو ديال في 1 3 نفس غيبقاو كيتعاودوا في 1 3. دونك هو اللي غيكون الباسون. ولا بقينا كنرسمو غيخرج لنا السينيال بحال هذا الشكل هذا. دونك هنا الفريكونس ديال السورتي كيساوي 6 المرات في الفريكونس ديال لونطري. هنا الطابلو هذا كيمثل لكم اشنو هما لي ديود اللي كاينين باسون. دونك هادشي اللي قلنا دابا. هنا عندنا يو غتساوي لنا يو 3 2 لان هنا غيكون عندنا يو 3 2 يعني هنايا دي 3 ياك. هنا دي 3 وكاين هنايا دي 2 بريم. داكوغ. هنا هي دي 3 و دي 2 بريم. يعني دي يو 3 2 هو. اذا يو 3 2 هو اللي غيكون هو هذا. واخا ما مكتوب لكم السميات خصكم تعرفوهم. هذا دي 3 2 هذا هو اللي غيكون باسون في هذا الانترفال هذا. في الانترفال الاخر من هنا حتى لهنا فينا هو اللي غادي يكون باسون هنايا دي 1 و دي 2. اذا في 1 2 يعني في 1 2 هو اللي غيكون باسون هو هذا في 1 2 و في 1 3 نفس الشيء غيبقى كيتعاود. داكوغ. في 3 2 راه هي اي 3 2 3 بحال في 3 2 هي اي 2 3 نفس هو اللي غيكون هنا باسون. داكوغ. اذا هنا بالنسبه للكورون اي هنا عندنا بالنسبه للكورون اي غياخذ نفس لا فورم ديال الطونسيون ديال ليمونطاسيون. علاش؟ لان عندنا لا شارج ديال ريزيستيف. يعني نفس لا فورم غيكون عندنا نفس لا فورم. داكوغ. بالنسبه للفالور موين دو لا طونسيون U كيساوي لنا العلاقه هي هذه 3 فوا غاسين 3 فوا في فوا غاسين دو 2 سور بي. ولا فالور موين ديال الكوروني ديز شاك ديود كيساوي لا فالور موين ديال لا شارج على 3. يعني لا فالور موين ديال شاك لو كنحسبوا قال لك حسب لي الكورون ديال الفالور موين ديال الكورون ديال اللي كيباس دون شاك ديود. اش غدير؟ غتحسب الكورون موين ديال لا شارج وتقسمها على 3. علما ان الكورون موين ديال لا شارج الا درنا الوضم هو طونسيون موين على ار. يعني هذاك الشيء اللي غنديروا لو كنحسبوا الكورون موين ديال لا شارج اللي هي اي غنديروا طونسيون موين غنقسموها على ار. داكوغ. غنقسموها على 3 باش نلقاو ديال الديود شاك ديود. وطونسيون ماكسيمال اون انفيرس هي في فوا غاسين 3 فوا غاسين 2 حيث في راه هو طونسيون افيكاس ديال لونطري. راه في هنايا هو طونسيون افيكاس واخا ما مكتوباش عندكم هنا افيكاس. يعني انا غادي هاد في كتعني طونسيون افيكاس. داكوغ. غنمشيو دابا للرودريسمون تريفازي شارج ار ال او. الى عندنا لا شارج اللي هي ار ال او دائما هنا في الرودريسمون اللي هو نون كوموندي. يعني غنستعمل باستعمال ديال لي ديود. هنا في هذه الحاله المونتاج هو هذا. في لا شارج عندنا واحد لانديكتونس. هنا اش غنديروا؟ الطونسيون موين هي نفسها اللي كان عندنا قبل. يعني لا ميم طونسيون موين والعلاقه ديال سميتو ميم طونسيون موين والعلاقه كذلك ديال الكورون موين غتقسم على هنا. في الكورون موين دائما هو ديال داك الشكل ديال هو الكورون موين ديال لا شارج على 3. كذلك نفس العلاقه بالنسبه للطونسيون ماكسيمال اون انفيرس. داكوغ. ولي فورم ديال لي طونسيون كذلك
هنا اللي عندنا نفس لا فورم ديال لي طونسيون هو نفس لا فورم ديال لي طونسيون هو نفس لي فورم ديال طونسيون اللي شفنا قبل. هذاك هو دريسمون اللي هو اشارج ريزيستيف نفس لا فورم ديال طونسيون. الاختلاف دابا فين غيكون هو في لا فورم ديال الكورون. دابا بحد على حسب ديك لا فالور ديال لا بوبين لانديكتونس ديال لا بوبين لونديلاسيون غادي ينقص. بحدنا كنزيدو في لا فالور ديال لانديكتونس ديال لا بوبين الكونديلاسيون كينقص حتى كتوصل لواحد لا فالور كنزيدو يعني واحد لانديكتونس اللي هي كبيره غيخرج لنا في الاخر واحد الكورون اللي هو كونستانت. يعني كنقولوا لي ستاج دو كورون. هذا هو الدور ديال هاد لانديكتونس ال يعني لي ستاج دو كورون. الا كانت سيفيزون بوغ يعني الا اختارنا سيفيزون اولا كبيره بزاف سيفيزون بوغ الكورون اي سوا كونسيديري كونستانت غيكون عندنا الكورون غيكون عندنا كونستانت.